روحة هيك حلوة على محل الأكشن على السريع يوم السبت، فحبينا نجيب كم غرض. أنا بصراحة مش عارفة شو كان لازمني، بس حبيت يعني هناك لما الواحد بيروح إلا ما يلاقي له شغلة. فأنا جبت قالب صغير لأعمل كيك، قعدت أضحك قلت له لزوجي لأنه بيحبش إنه أنا أعمل دائما قالب كيك كبير وبيزيد دائما ونوزع على الحارة. فجبت قالب صغير يعني رح جربه، وفي هذا المتر وهذا المعطر، وجبت شامبو خص نص للشعر البلاتيني مشان يكسر اللون الأصفر، و mask هذا keratin mask، فحبيت أجربه للشعر هل هو منيح أو لا ما بعرف. وعللي، وجبت كمان صحون كرتون مشان برمضان لما أعطي الجيران يكون في عندي. وجبت مرجوحة لبنتي الصغيرة و أقلام للتلوين لابني.